آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. عباد الله الأخيار، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: فصل لربك وانحر. فكما أن الصلاة عبادة لله، فالنحر هو عبادة لله، وهو سنة مؤكدة. عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بكبش أقرن يطأ في سواد ويبرك في سواد وينظر في سواد، فأتي به ليضحي به، فقال لها: يا عائشة هلمي المدية. ثم قال: اشهديها بحجر، ففعلت. ثم أخذها وأخذ الكبش فأضجعه ثم ذبحه، ثم قال: بسم الله، اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد، ثم ضحى به. اعلموا عباد الله أن للأضاحي شروطا وأحكاما. من شروط الأضحية أن تبلغ السن المقررة شرعا، فمن الإبل ما تم له 5 سنوات، ومن البقر ما تم له 2 سنين، ومن المعز ما تم له سنة كاملة، ومن الضأن ما تم له 6 أشهر، وأن تكون سليمة من العيوب التي تمنع الإجزاء. عن البراء بن عازب رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يجوز من الضحايا العوراء البين عورها، والعرجاء البين عرجها، والمريضة البين مرضها، والعجفاء التي لا تنقي. أخرجه النسائي. ومعنى العجفاء أي الهزيمة التي لا مخ فيها. ويقاس على هذه العيوب ما كان مساويا لها أو أعظم منها، مثل مقطوعة الرجل والعمياء. ومن شروط الأضاحي أن تذبح الأضحية في الوقت المحدد شرعا، ويبدأ وقت ذبح الأضحية من بعد صلاة العيد. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ذبح قبل الصلاة فإنما ذبح لنفسه، ومن ذبح بعد الصلاة فقد تم نسكه وأصاب سنة المسلمين. ويمتد وقت ذبح الأضحية إلى غياب الشمس من 3 أيام التشريق، وهو اليوم 13 من شهر ذي الحجة. وعلى هذا فيكون وقت ذبح الأضحية 4 أيام، يوم العيد و3 أيام بعده، وهي أيام التشريق. والأفضل ذبح الأضحية نهارا، ويجوز ذبحها ليلا. ومن آداب الأضحية التي ينبغي على المضحي مراعاتها عند الذبح التسمية والتكبير عند الذبح. عن أنس رضي الله عنه قال: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين، ذبحهما بيده وسمى وكبر، ووضع رجله على صفاحهما، متفق عليه. ومن الآداب أيضا رحمة البهيمة بالإسراع في ذبحها واحتداد شفرة السكين. فعن شداد بن أوس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليريح ذبيحته. ومن السنة أن يذبح الإنسان أضحيته بنفسه إن أمكن، وإلا فليحضروا ذبحها، فلا تحرموا أنفسكم ثواب الله أجره في هذه الأيام المباركة، واستكثروا من الطاعات والأعمال الصالحات، وأسألوا الله القبول والتمام. أيها المسلمون، ضحوا تقبل الله أضاحيكم، وكلوا منها وتصدقوا وأهدوا، وافرحوا بالعيد فيما أحل الله تعالى لكم، وبروا بوالديكم، وصلوا أرحامكم، وأحسنوا إلى جيرانكم، وأدخلوا البهجة بالعيد في بيوتكم، فإنه فسحة الله تعالى وسعته لعباده المؤمنين. وكبروا الله تعالى إذ هداكم، واشكروه على ما أعطاكم. أعاده الله علينا وعليكم وعلى المسلمين باليمن والإيمان والسلامة والإسلام، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.